شنو برنامج تونسي ونغير؟ تونسي ونغير هو برنامج قامت به الجمعية العالمية للمناظرات بدعم من المبي. اليوم في تونس برشا شباب عندهم أفكار برامج لتغيير مناطقهم للأحسن، لكن الأفكار هذه ما تلقاش دعم تقني ومادي لتفعيلها. هذاك علاش l'AIDB فكرت في إنشاء أول incubateur جمعياتي باش يساند أي شاب وشابة أنهم يحققوا برامجهم وأفكارهم متعلقة بمنطقتهم. البرنامج هذا باش يكون ستة مناطق. المساعدة متاعنا باش تكون عن طريق إنشاء البرامج، ثاني حاجة تسويق البرامج لقادة الرأي، ثالث حاجة المناظرات بين المشاركين، رابع حاجة المقابلات مع مسؤولين وقادة الرأي، خامس حاجة عن طريق التدريبات. التأطير هذا مدته باش يكون 9 شهور. فإذا كان عندكم فكرة برنامج وتراها أنها تنجم تكون ناجعة لمنطقتك وعندك ثلاثة أشخاص مستعدين يشاطروك هذا المشروع، هذه فرصتك باش تشاركوا معنا. وعلى فكرة، البرنامج مش لازم يكون تابع الجمعية ولا النادي لتقديم الفكرة متاعك. المفيد تكونوا أربع أشخاص على الأقل. شاركوا معنا في برنامج تونسي ونغير.